رح ياكل منيح ورح يكبروا عضلات. ايمتى اكلت لحمه؟ ايمتى اكلت لحمه؟ هلا اكلت لحمه؟ يا ويلك. على بغداد. بدي اخذ. هشام شيء الشارع. يلا سوق على ماما، سوقها سوقها. يلا يلا الرجال يلا. بس جوازات وحجز. يلا يلا يلا. نقعد هون شوي بس لحتى نأمن انه مشي وهيك، انه ممكن يحكوا معي فيديو انه الاولاد وكذا وهيك معه، لانه ممنوع، ما بيصير لا الولد يطلع بدون اذن الاب ولا بدون اذن الام، يعني يا هاد يا هاد. ايه مو مشكلة، ممنوع بالمطارات وهيك انه يطلع يسافر الولد، هذا شيء معروف يعني، بدون اذن الاب او بدون اذن الام. هذا الحديث اذا كان قاصر. والله انا هيك حبست دموعي قد ما بقدر، اقسم بالله وهلا حابسه سلب. انا بعرف باي لحظة بيكرجوا. لنشوف، بجوز يحكوا معي فيديو او شيء من جوا ليتاكدوا او هيك. فقلت بقعد هون بشرب لي، بشرب هيك فنجان قهوة الصبح، هيك ماني مصحصح وماني نايم. يلا نمت يمكن ساعة ونص بس، فبشرب لي هيك فنجان قهوة لبين ما كانوا صاروا بالطيارة ان شاء الله، او يعني ليحطوا ليعطون التيكتات بس. كسرت امورهم، اخذوا تيكتات الطيارة وهلا انا طالع. عمري ميرو، ريحة ميرو، ريحة ميرو، ام ميرو، هاي لننوش وهي لا ما اخذوهم معهم، ما بعرف معهم غيرهم يعني، والله ما فهمت. انبسطت انت؟ انبسطت يا ابليس؟ Bir ömür yeter. انت واحد ابليس فرقني عن زوجتي، هو السبب.